وقفت على دار الأحبة باكيا، أشكو لها من شحة أحبابي، فناداني صائحا من بين جدرانها، إنهم سلكوا إلى سبيل التراب، وتوسدوا التراب من بعد دفنه، وبالأكفان بدلوا حلو الثياب. لسان حال مولاتي أم البنين لما رأت ضعن الحسين قالت ما يرجعون، ما يرجعون، ليش العنا راحوا؟ أنا ليش العنا راحوا؟ ما يرجعون، ما يرجعون، ويانا تراهم ما يقعدون. أنا يعودون هيهات للمنزل، كأني بأم البنين لما خرج ضعن أبا عبد الله. وين اللي عنده حاجة؟ هو المجلس للزهراء، السنة عنده حاجة من أم البنين. طلع ضعن الحسين، قالوا له أبو علي أكو مرة تركض ورا الضعن حافي. وين راح بالك؟ يا التقران هالفاتحة، يا بالشدة ما تبني. اكو مرة تركض ورا الضعن حافي، وراح بالك لام البنين؟ قالت المجبلين طلعت ورا ضعون المجبلين، يا لاغد صيح خل عينك على حسن. ما جابت ويلات. أنا يقول يا أم البنين شكثر عندك وفا، يا أم البنين البنين، يما ترقضين ورا ضعون المشى وحاف ترقضين. هاي أيام المسير الحسين اختنق بعبرته. صاحب فضل العباس نور عينك ابو علي قال له ارجع امك ام البنين، فدوى روح لك صورها ببالك. تلاقوا ابو فاضل وام البنين، وين الما يقضي الحاج؟ الحسين واقف يم زينب يشوف ام البنين شو تقول له وليتها؟ تقول له يما ما تفوتك، انا ادري بالزينة ما تفوتك، وقبل حسين اريد يصير موت. والله لو تقلب العالم حق علي مثل ام البنين ما تلقى. تقول ادري بالزينة ما. حسين اريد يصير موت. بعد ام البنين تقول له يما يا الحنين يا الحنين. ويا هاي الوصية وعلى توجعني، قلت لك الحسين واقف يمزي. تقول له يما يا الحنين يا عباس يا يما يا الحنين، عينك على بنيات الحزن. وين قعدت؟ راحت يم رجلين الحسين. ويا الله اكبر، شو اسولف عنك؟ شو اسولف عنك مولات؟ هاي ام الابن تقول له اريد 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 اسمع من لسانك يا ابو اليمه، تبريني الذمة يا بر الذم. على اليمن شو مسويه؟ تقول له وياك بالخدمة، خاف ان قصرت وياك بالخدمة يا ايوب. بتقول ام البنين خايفة، خايفة على اولادها. لا والله شوي خلينا نستذكر سيد جاسم. انا تقول له ماني خايف واحلف لك بعقدي، ماني خايفة ولا افكر بولد. انا تقول له لا لا عندي قلب عباس، عندي بالروح لك والولد لبد. ام البنين على وسادة الموت، لا ولاد ولا بنيات ولا اخوان. يقعد يمها السجاد يقولها امريني يا ام البنين، مكان عم ابو فاضل. تقول له ما اريد كل شيء، انا ام البنين وما اريد كل شيء، عباس كون شيل نعش. حسبالك نسيت الحسين؟ لا وعلي حسبالك نسيت الحسين؟ اسمع شنو الحسين موقفه. انا ام البنين وما اريد كل شيء، عباس كون شيل نعش. والحسين قالت يمشي يمشي وقدام الجنازة حسين يمشي. توجهت لابو فاضل تقول له يمه قضيت العمر اجذب، يمه يمه يا ابو جف المنقطع والعلم، يا ابو جف المنقطع والعلم، يما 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 صحت عباس جان الموت، يما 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 عوف المشرعة ولحق علي. عباس غيور قال له ام البنين تعال. انا يقول له يماي يا القلت تعال بساع، يما يما ما يملك جفوف شلون، يا يما يما بيش بيش احضر واشيل النعش، يما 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 وانا الحسين مقطوعات يدي.